قلت لك السيد هذاك من قوة الفرحة عليك، وزايد عنده طفل و10 سنين، وكره من ذاك السؤال نتاع كاش ما عندك وليدات، يقول له مازال. خلاص، قلت لك بعد ال10 سنين زاد عنده طفل، قلت لك يمشي هاك. انا اللي راه درك هو لا زيد انا بوي هذاك تاع كي يجي درك مريح. انا اللي راك عارف زاد ابنو هذاك على 2 تاع الليل، 2:15، سقسى القابله، قال لها على قداه تفتح البلديه؟ ماهوش مأمن قويك يروح يماركي الطفل هذاك باسمه. ما هو ما طلع نهار ولا نطلع عليك، جبد costume تاع ال galvanisé ذاك حلال، تعرف كي تشوفو تحسو citerne، تحسو حديده لابسه. هيا جبد ال costume هذاك وفتح صدرو وحط الارض هنا وجا داخل البلديه. راك عارف نهار اللي دخل البلديه لقى القاشي فوق بعضاه، تعاريف ودوسيات وشبكه ومنحه تاع دراري و ANSEJ وخاوتك. راك عارف التالي خرج في 70 كاغط، لقى واحد الطفل صغير يعود كي خويا ذا كيما راس. لقى المهراس يدور في البلدية. هيا اعطونا تصفيق على المهراس، اعطونا تصفيق. قلت لك لقى واحد الطفل يدور في البلدية، عيط له قال له ارواح. جاه الطفل هذاك مهراس. لا ما تكثرش عسيك. هيا قلت لك عيط للطفل هذاك قال له يا ودي وين راهم يمركوا في الذر؟ الطفل هذيك كاينه هارب من l'école و cartable و في ظهره. قال له وينه اللي شوش؟ ويحسبوا تاع المشاغب ذيك نتاع درس الحراسه. قال له لا لا، راه زايد عندي طفل. قال له ها قول لي المواليد الجدد. يا قال له وين؟ قال له راه في ال guichet هذاك. السيد هذاك تاع المواليد الجدد، اجماعة اعطونا وذنين القلب باه نفهموا زين، واللي ما يفهمنيش يدير pause normal. قال احبس المعلم، راني ما فهمتش هذه. واذا ما فهمهاش كاع قدوه في زي افلام راهم يديروا ترجمه بالعربي. هذاك الشطح ما كانش شطح، رانا نصوروه من بعد ونعطوه لهم. قال ركبوا لنا شطح حديد وراني حق. راكم عارفين الكذاب ينسى. ورانا كنا البلديه. قلت لك الحاج لقي شي يرحم يا ودي يجيبوا له حاجه بارده من بعد السيد. قلت لك السيد نهار اللي لحق ال guichet تاع ال guichet ذاك قلبو خارج من الذر. راك عارف كي تجي تقول له ماركي les bases، يقول لك يا عسى الذر اللي ظلوا تمركوا بيه، خلاص راني جبت. عاد قلبو يطلع كي تقول له marquer، من قوة ما هو معيه القاشي مسكر ال guichet هذاك وداير ال plaque هذيك تاع الحوانيت تاع ممنوع الازعاج، اغتنم دقائق الانتظار في الاستغفار، الرجاء عدم التجمع عند ال guichet، الرجاء ما ترمونش la poubelle هنا، نوض روح لداركم. دايرها plaque ومأينه وجاي في الحق ليه السيد، وواحد شابع من الذري ماركي فيها، وواحد زايد عنده طفل بعد 10 سنين، ما همش كيف كيف. راك عارف واحد فيه électricité وواحد ما فيهش. راك عارف النهار اللي يدير كي الماس يعرف الماس، électricité، tournevis، testeur. قلت لك السيد نهار اللي قرب عليه ال guichet هذاك فتح له السيد. السيد هذاك تاع البلديه مقلق صح، راك عارف كي تشوف وجهه باين مقلق. ومن قوة ما هو مقلق ما عندوش حاجب طالع وحاجب هابط، عنده حواجبو جايين فوق بعضهم كي تساوي هنا. وستيلو من قوة ما يسرقوا له فيه رابطوا في خيط واحد المتر ونص ودايرو هنا مع المنقاشة. راك عارف كي تجيه تقول له سلف لي ستيلو، ما يقولكش وين ماديه، يقول لك قدش ماديه. تسمى اللي عاد ماديه فوق المتر ونص يقول لك راه ما يلحقش المعلم. هاي المهم السيد قال له طلقنا طلقنا طلقنا. قال له شنو طلقنا؟ قال له ماركي لي الطفل. قال له هذا البز راك فرح فيه انت يا وجهي. قال له غدوه يخرج لك يسكر. قال له ما دخلك حق ابني انا ماركي. على كلمة ما دخلك شد ستيلو السيد وحط راسه وخزره بشكان. قال له واش تماركي للبز؟ قال له ابو بكر الصديق. لاح ستيلو السيد. قال له ما فيهاش، كانش ابو بكر الصديق. قال له يا سيدي علي بن طالب. قال له ما كانش علي بن طالب. قال له العربي بن مهيدي. قال له قضاء ما كانش. قال له كنا قالوا سمانا يا وبين لا تجيبوا الاسماء. قال له نديباني bien وانا ما نلقالوش كاع، كي تجيبوا له سماين نجي نماركيه. قال له المعلم راني ماشي نزعق معاك، هو ثقل والخوفيه راه قال العزاج. قال له انا راهم عندي ربع نقط في التعريف، تهزك يا بكر يا صديق، في زوج ما كانش. سيد فاق الخدام هذاك، فاق له ال système ويجبد له 100 طرطق تذبح له علم. كعرف المخلوق ذاك تاع البلدية قال شافها راح جيبه جبد له 100,000 ورجع وشد ستيلو. وش قال له المعلم؟ زيد لك رضي الله عنه، والله ما كان له.